في يا حسين يا رب درانسا يرجو بيعات بوس درانسا وقت يوتي يزيد الإسلام بيعات بوس ربنا إمام حسين في أقوى استسل بلد كلمة استنجاء إنا لله وإنا إليه راجعون اسقط بنيات الأمة براهب يزيد أجر يزيد جوز ملعون أجر لملعون بلا نسل عباس إسلام نادرين كان إسلام الإسلام والسلام عليكم الإسلام وآخرين سلام المسلمين رضا إمام حسين في أقوى بيعات بس بعد موانا والد الزند کی أراز باشر کی دمالون پس ایک وقت ری شمشیر کو کم سے امام حسین فی اقتدا شمشیر کو اشارہ بانا امام رکھن اللہ تخصصوں کی امام فی اقتدا نعمان نعم و نجات تانس رضا امام فی اقتدا استاری میامتی بیابی نقویت نعم تحملو جسمین زودی واقعا بیان برابر شچا جسمین زودی امام فی اقتدا کربلا دربلا سحمت بشکوش زال محترم کن چند چاسمی مصیبت من سبحا کربلا یا مدری مدینه روشی خبر یادی اللہ امام رضای تحبس کسل ملا نحن سفن النجاة ولكن السفينة الحسين ولكن السفينة الحسين أوصى وأسرى حسين يبني الكشتي ونبيت سلاح فالجنة أصحاب فالجنة جنة شوشك سوار وزسار الكشتي جام سوار وسلامك طول نجاة وجسد لزار